هاد الحقيبة جبتها من Temu، من واحد من ال cliente ديالي. هادي طلبتها ليا وجبتها ليا، صراحة ما تعاطلتش، جات بالزربه والحمد لله. هادي حقيبة اللي زوينة الصراحه، حقيبة اليد. غنشوفوا هاد الحقيبة واش نفس ال marque اللي كاينه في الموقع ولا لا. هنا غير من الشكل ديالها كتبان لي انا انيقه الصراحة هاد الحقيبه. شوفوا الاخوان، شوفوا الحقيبة كي دايرة، صراحة مزيونه هاد الحقيبه. هانتوما الشكل ديالها الصراحة غزال. هانتوما حقيبة ديال اليد محبوكه بالوان ديال البياج، هذا اللون ديال البياج هذا. شوفوا الاخوان، هذا اللون ديال البياج. حقيبة زوينة الصراحة الاخوان، كما كتشوفوا عندها الالوان ديال الزهور. شوف كي داير الزهر هذا، هاد الوريده اللي دايرين لها هنايا. هادي حقيبة ديال اليد مناسبة ديال السفر، اللي بغى يسافر، بغى يخرج النزهه، يمشي للشاطئ، صراحة مزيونه. والشكل ديالها غزال وثمن رخيص صراحه. هاد الحقيبة تستاهل الصراحه، يعني جات زوينة ديالها، تجي مع شي صبيبات تا هو البياج، اللبسه بياج، كلشي ديال تجي الاناقة تبارك الله. و تا اليد ديالها هنايا كتشوف هنايا، يعني هنا كتشوفوا متين، يعني ما تقطع ما والو. يعني الصراحة انا قوية بزاف، الحزام ديالها قوي، يعني ما كيتقطعش يعني هنا. والصراحة والشكل ديالها انيق كيما شفنا في الموقع ما شاء الله. والصحة والراحة الاخت على هاد الحقيبة، ان شاء الله نهار تكون عندك. والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. ونخلي لكم النمرة ديالي هنايا في الواتساب، اللي خاصو شي حاجة اي حاجة مرحبا، كنوصل طلبية Temu. تواصلوا معايا في الواتساب، تواصلوا معايا، انا نخلي لكم الواتساب ديالي. والى اللقاء.